السلام عليكم. سكان الشطر الثالث، سكان جنان العالية، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال ان شاء الله. المهم سمحوا لي على ال retard. ايوا سمحوا لي على ال retard، ولكن انا وفيت بالوعد ديالي، جيت ندير لكم واحد الجولة هنا في الشطر الثالث. ها انتم راه تبارك الله راه العمارات راهم طلعوا صافي، ملي بداو كيديروا الحديد راه استأنفوا الاشغال ديالهم، راه بداو كيديروا هذا لداخل شي هذاك اش كيقولوا ليه، بداو كيجيروا لداخل بيض. راه بداو في ال finition ديال الداخل. بلاتي يمشيو هادو حيت بغينا نسلتو لداخل. اول حاجة دعموا اختكم ايمان بن عيموش ب les likes، وخليو لي التعاليق ديالي. شلحك التيك توك، خليو لي هذا بلاتي ندير pause. المهم خليو لي التعاليق الزوينة ديالكم، راها كتفرحني، وكملوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر، وهكا راه كتشجعوني انني ديما نصور ليكم. واش فهمتوا؟ بالنسبة لهم راهم غاديين وبداو يصبغوا دابا الواجهات بالبيض. دابا المشكل البراكه هنا فيها عساس، ندوز ليه من اللور. بسمه هاشي ندوز ليه من اللور. يلا كي غندخلو بلاتي ندير pause. ما يصوندين حق باقي ما طلقوش ولا شنو؟ ها؟ ما يصوندين باقي ما طلقوش. هما راه غادي. نشوفي الداخل بداو كيصبغوا في الديور الداخل. ركبوا الكرياجات، بداو يركبوا الكرياجات ديال البالكون. الصالونات تصبغوا. الصالونات. لا الدنيا غزاله. شوفوا الخوت والخواتات ديالي، غير صبروا راه الدنيا زوينة الصراحة، غير صبروا ما بقى قد ما فات. الحمد لله راه ال finition راه زوينة. وهذا قريب البحر، قريب لكلشي. ماشي نسيت نحيد منها باش نصور على الخاطر. هذوك زوينين دوك الاخرين واخا بحريين. قبلوا على التصوير. زعما شاطر ثلاثة خصهم يصبروا. لا لا والله الا غير صبروا. شوفوا ال retard ضروري كيكون ال retard عند اي شركات، فهمتي؟ يعني غير صبروا. راه حنا كان عندنا retard والحمد لله، ها حنا راه سكننا في الديور ديالنا والامور بخير وعلى خير، والصراحة مرتاحين صراحة. والناس اللي كيدويو على ال finition راه نعطيكم واحد المثال، راه منين جا الزلزال وما تشقوش الديور عرفوا راه ال finition عند العالية راه كاينه. انا راه ماشي كندير لهم الاشهار، وانما انا كنقول لكم على الحاجة اللي انا كنلمسها بيديا، شي حاجة اللي انا ساكنة فيها وكندير. الحمد لله راه الزلزال راه كان قوي، راه ماشي ساهل، واللي تشقوا فيه وطاحوا فيه ديور، ولكن بما ان هذا ما وقع والو راه الحمد لله. وزيدوا نقول لكم واحد الحاجة، العالية العقار دغيا فيها كيطلع، لا بالنسبة للكرا ولا بالنسبة لا بالنسبة لهذا حتى البيع حتى الرهينات حتى شحال من حاجة. عافاكم ما تنساوش les likes، راه حيت بصعوبة وكنصور، راه ماشي ساهل، راه بصعوبة. وقبلوا لي على التصوير. المهم هادشي اللي قديت نصور لكم، حيت فاش دخلنا راه ما كان حتى واحد، يعني السيد ربما مشى يصلي ولا شي حاجة، يعني باش من نديروا المشاكل حتى واحد. والناس ها هما راه خدامين، غير باش تعرفوا راه كاينه الخدمة، ها هما راه خدامين والامور غاده، وال finition راه بداو في ال finition، يعني راه الامور غاده مزيان. انا كنقول لكم غير صبروا، غير صبروا، راه اي مشروع مشيتو ليه ضروري كيكون واحد ال retard، ضروري كيكون واحد ال retard. mais الاهم من هادشي كله هو انكم تدخلوا وترتاحوا في ديوركم وتلقاو الفصاله هي الفصاله. الحمد لله راه العالية كيف ما قلت لكم راه ما كاينش فيها زعما شي مشكل ديال الفصالات مختلفة ولا شي حاجة، بحال مثلا شي مشاريع اخرين بلا ما نسميهم. هذا مكان مثلا نجي هنا ونصورهم. ها انتم ها تبارك الله، هما الكرياجات راهم ركبوا، يعني ها صافي ال finition راه بداو في ال finition الاخرى، ما بقى قد ما فات. غير صبروا، غير صبروا راه ما غتندموش. وجات في موقع اللي زوين الصراحة، راه واخا كتقولوا الشطر الثالث جا لداخل، بالعكس والله الا بالعكس. وتا بالنسبة لصحاب المحلات ربما يكون الرواج هنا اكثر من اللي لداخل. راه الارزاق كل واحد وربي فين مسهل ليه الرزق ديالو فين غيكون. اما ها انتم وهذه راه العشية، يعني دابا الخدامة يلاه مشاو، راه قريب المغرب voilà، يعني الخدامة راه قراب يكونوا مشاو، واللي باقي راه باقي، يعني بقات هذيك 12 المليون هذيك راه دغيا. الصعيب هما هادو، راه اخر مرة صورتو راه كان وقع جوج عمارات الاولين هما اللي طالعين، والشي الاخر راه هذا كانوا باقي ما طالعينش. ايوا هذا الشط الربعه. الدنيا راه غادا مزيان. الشميشه ضاربه في ال sixième. علاش انا واخا هكا كنصح الناس بال sixième؟ الناس اللي كيهربوا من ال sixième راه اخر شميشه كتغرب كتبقى في ال sixième، كتكون مساحة كبيرة. و en même temps قبل ما نختم هذا الفيديو هذا، الناس اللي باغيين تنازلات يتواصلوا معنا. عندنا في الطابق الاول، عندنا في الطابق الثالث، الرابع، عندنا شمس ديال الصباح، عندنا شمس ديال العشية. يعني غير تواصلوا معنا على 07 13 47 77 00 ولا 06 98 207 190، 06 98 207 190. تواصلوا معنا. او الرقم الثالث 06 38 83 12 56، 06 38 83 12 56. انا راه هاد الارقام راه نخلي لكم تحت في الرابط او تحت في العنوان ديال الفيديو هذا. ايوا الا شجعتوني بال partage وكملتوا الفيديو حتى الاخر، فانني غنزعم ديما نبقى نعاود ندير لكم فيديوهات هكا كنتشجع. ما نطولش عليكم هذا الفيديو، وفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم. الى اللقاء.